بالطريقة الهندية. مثل ما تشوفون هذا عندي المانجا الأخضر الهندي، مثل ما تشوفونه ناشف مو مستوي. تمام، قطعته مربعات صغيرة مثل ما تشوفون. بحط عليه ملعقة من الكركم ومن الفلفل الحار البودرة، تقريبا ملعقتين، وملعقتين من الملح. اوكي، وبخلط المكونات كلها مع بعض بهذه الطريقة، وبتركه على طرف. على النار بنزل زيت. تمام، وبعد ما يسخن عندي الزيت بنزل حبوب الخردل مقدار ملعقتين، وبعد ما تتفاعل عندي حبوب الخردل راح انزل ورق الكاري واقلبه شوي على النار. بعدها راح انزل الكمون وحبة البركة او الحبة السوداء واقلبهم كذلك. بنزل ملعقة من مسحوق الحلبة وبحركه على النار مثل ما تشوفون. بعدها راح انزل المانجا المقطع وبقلبه على النار شوي، وبغطي عليه مال دقيقة او دقيقتين تقريبا، بس يدبل عندي شوي المانجا. تمام، شوفوا كيف دبل شوي عندي. الحين بنزل عليه شوية من الكمون والكزبرة ونص كوب من الخل الأبيض، وبحركه مثل ما تشوفون على النار. بخليه مال 5 دقايق تقريبا على النار، طبعا على نار هادية. تمام، تشوفون كيف شكله. إذا حابين تحطون فلفل الحار الأخضر الصغير تقدرون، بس أول شيء قلوا على الزيت وبعدين ضيفوه على الهنبة هذه. تمام، يعطي طعم ألذ وأحلى لما تقلونه شوي على الزيت، يعطي طعم حلو للأتشار. الحين بحط أتشار المانجا بعلبة نظيفة معقمة مثل ما تشوفون، وبصب عليها زيت زيتون. ومثل ما اتفقنا يا تحطونها بالشمس 3 أيام ويستوي عندكم على طول، أو تحطونه بمكان دافي مثل المطبخ أو أي مكان عندكم يكون دافي، يعني مو مشغلين فيه المكيف، لمدة أسبوع. وهذا بعد أسبوع مثل ما تشوفون المانجا منهري ومستوي على الآخر. أتمنى تجربون هذه الطريقة، جد وايد